Azul Flowen, salam, bonjour, j'espère que vous allez bien. Adnou ala saga l'actualité le 20 septembre 2020. وقبل ما نكشف ديال l'actualité ديالنا راكم انفيتي اتابوني اكو لايكين لا فيديو مو تابوني مالا ديجا غير لا شانا نكشف l'actualité ديالنا ناسيونال صلا جي اس كا سكي خرج شغل ديبي ستاج امستغانم لا جي اس كي خدم لنا ساكي اون بريمير سيونس دونطرينمون فيزيك préparation physique pour le stage الجيني عندها لان كل جوار ابار ويذون لا نزرعك ذا نوثن ندرتني اشحال يبردان كي سي ديرولي نون ديكسيلون كونديسيون اي دون فوالا دي كونديسيون دو طرافاي لعند مليح مليح. لا دوزيام انفورماسيون يظلي مراد كاروف يدي يهضر ذي لا راديو لا جي اس كا يهضر في لي سيبورتور يهضر في لامبورطونس لي سيبورتور ذي ذي الباركور لا جي اس كان ذي لي تيتر متاون لي كلوب لي تيتر لي سيبورتور تعاون مليح لي كلوب نسن ولا جي اس كات حوايج مليح لي سيبورتور ينس اذي لينا ثما ينس ما تبغى جي اس كات تسعو لي تيتر الى لي سيبورتور ينس اذفدن يدس يمكن كثرو كوما فهم غير لي سيبورتور وكاين اذفدن كو ذي ليكيب لا جي اس كات سي بروبليم كو ملال كرا ضويهين كرا نصفو هذاك لي جوار كيني ماشي كشي كتخلصن لي جوار ماشي كشي كتخلصن لي ديبلاسمون واش دخلك كشي ما تخلصن لي جوار نوض نتخلصن انا بنتي 100 مليون نامي واش دخل واش كيدخلنا ماشي سيبورتي ليكيب يا زعما تكشي داك الناس زعما الناس داك وين الناس هكا كاسكون سون فو كني اون فو تبغي تسيبورتي لي جوار هذا ما كان لا تروزيام شوز تورا تنوض على الصح تنوض لانفورماسيون كابيتال يظلي فونت تخيلان لي رومر فونت تخيلان لي باج فاد من لاشين الهداف من جوناس لاشين الهداف إنها غير دبري لا جاسكا سيركوتي ديونا جواج لعب دوزيام ديفيزيون فرنسا ناي فرنسا بايلا دوزيام ديفيزيون لا تركي اسمي عبد الله الطرش ثورا يمكنني جم نورمال كو سا اريف ا دي باج كو سا ماريف يمكن ناس راني رومر كي كدس هذا كاع ونتي دينا جاسكا سيركوتي دواكي مي ولي طلع une compétition. L'autre signe 2 ans. Le buteur, il a fait la même chose. L'autre signe 2 ans. Un joueur qui n'existe pas. Il existait un joueur à Guinée. Il existait, il خمد la photo نتاع. يخمد la photo نتاع يبارطاجي sur تليفون جاسكا. إني يمكن هذا واجي. صار يمكن تما la photo. بناتنا sur تليفون جاسكا. هذا عارف منو ما تتخمم. تبارطاجي غير يخمم تبارطاجي انت لي باج تبارطاجي لي جورنال كاين ثاني ومحمد ثاني شنيا جي اسكا اش ديك تبارك ندير لي فرازنا كنت تكتب انه ثاني اختيار القلب تحقيق الانجازات لسعاده الانصار كومام اون باج peut se tromper يمكن je peux me tromper je suis un amateur je suis pas un professionnel je suis pas payé par des gens mais دي جورنو الهداف دي جورناليست زعما كي نعرف با زعما ما نروح نثوري لا جوجل تاع لا تكنولوجيا وحال جوجل يكتب عبد الله الطرش دي اون تو دوموند وحال جوجل يكتب عبد الله الطرش il n'existe pas le joueur il existe c'est plus qu'un arnaque وما تروح تدخل من الله ريشارش في الجوار هذي هاك تفاند دي سيت هاك تفاند دي زانفورماسيون عندها يديني ودي جوار كيني رحنا ذاك الخليج خذا لي كلوب النهد récemment النهد ils leur ont proposé le joueur ils ont refusé ils ont dit mais non ils ont testé le joueur ils ont vu ils ont rien dit ils se sont dit mais c'est pas ça n'existe pas le joueur c'est une arnaque donc mais ça c'est la deuxième fois تاع جاسكا خمس ديجا سيون joueur شروق دورة تاعي نداف لا جاسكا وتحوجها ديركوتي ما ريكروتي اذا لادمينستراسيون راه غدي l'administration غادي باش تبارطاجي هذا كومونيكي اوفيسيال ديال الجوار كي الثانيه سي قداو انفورماسيون ديال لا ديريكسيون لا جي اس كا ديونا كي ديني سي لا باج لا جي اس كا ديالنا كي دونك الساكيني اون ا يو لا بروف فوندامونتال كو الهدف اي ليبرتي سي دي زامات اون بليس دو سا اكيد دو بايك ساعدان لي ران il va avoir les résultats ساكي pour compléter le dossier donc بالك هذه رجواني ليكيب هذه مستغنم بروشينمون اون اوتر نوفيل كان في كومبيتيسيون ايدينان بلي كعروف يناد بلي لا جي اس كا البرومي لي تيتر لا جي اس كا تقول سي كتساوي لي تيتر
غير الانترفيو عاود عس 4 فوا واش اللي عارف هو اللي الناس ما تبغاش كتسوي الطريقه ديال لي سيبورتر هي غلط ديفورماسيون يا كيني ذاكيني اتاكي دون جوستيس جورنالي tu l'attaques en justice pour diffamation باسكو الدنيا راك كيمي ذني كاتاكي دون جوستيس كيما ناض كينا اويد لابروف باللي ناضك زعما توراتك كما دوك خامي تكتب ضاين دابا جور انا وثورة الانترناسيونال لي ماتش دو جور اساكي خير لي ماتش اساكي شامبيونا او كود وارنت شامبيونا لانجلتير تشيلسي ليفربول ماتش كون فا ديبريفي مريك فو لو دوزيام ماتش سي شامبيونا ايطاليان ايوالين هذه ولا عندك شامبيونا الاسبان ريال مدريد ريال سوسيداد quand même très bon journée championnat italien Juventus Sampdoria دونك كون دينا قيمت ديال هنا باسيونا قريب بالجورني ورثي مريد